100%، راني نقول لكم 100% ناجحة هاد la recette تاع la meringue السويسريه، vraiment هايله. شوفوا la couleur بيضه، شوفوا كيفاش طابت بيضة، القوام تاعها على حاله كيما بوشيطها كيما قعدت هكاك. شوفوا من الداخل، القوام من الداخل معسله، جاية moelleuse من الداخل و croquante من برا. شوفوا نقسم حبه تشوفوها، شوفوا كيفاش عملتها، on dirait c'est de la mousse من الداخل. شوفوا كيفاش عامله من الداخل، c'est de la mousse vraiment، تذوب في الفم، يعني تحطيها في فمك ما تصيبيهاش tellement تخدمت بواحد الطريقه. شوفوا كيفاش عامله لداخل، انا نحبها هكايا من الداخل، vraiment هايلة. نشوفوا الطريقة مع بعض. هنا لنجاح الوصفة لازم لنا مقادير مضبوطه، ولهذا نحتاج الميزان. هنا عندي بياض البيض وزنته جاني 70 غرام. هنا هذه قاعدة خذوها دائما، الوزن تاع السكر يكون ضعف وزن بياض البيض، معناتها هنا السكر راح يطيح لي 140 غرام، يعني ضعف بياض البيض. هنا لازم نحتاجو الميزان. من بعد حطيت la vanille، زدت la vanille. هذا المزيج كامل حطيته على bain-marie، على حمام مائي، شوية تاع الماء في الكسرونه. voilà، كي تشوفوا الماء يغلي نقصوا للنار باش ما يلحقش الماء السخون هذاك للطبسي اللي راهو فيه الخليط. نقعدوا نحركوه حتى يذوب السكر، كيما نديرو chocolat bain-marie، c'est la même chose. هنا السكر تيستيتو راهو خلاص يولي شغل معسل، c'est bon. حطيته هنا في الطاس تاع ال pétrin. هنا لازم اقصى سرعة مده 10 دقائق، تبداو باقصى سرعة سواء ال batteur ولا ال pétrin. شوفوا باش تعرفوا بلي نجحت لكم لازم يتشكل هذا المنقار هذايا، ال bec هذايا. شوفوا يقعد على حاله، يعني difficilement باش ترفدوه بال fouet هذيك l'appareil هذاك باش ترفدوه. voilà، هذه هي، هذا معناتها راهي هايلة la meringue تاعكم. même تقدروا تيستو بهاد الطريقة تاني، تقلبوا الطبسي على فمو هكايا باش تعرفوا ما تحركيتو، c'est bon. بوشيت la meringue تاعي ودرت للشكل، ديروا الاشكال اللي حبيتوها فوق papier cuisson. ال four تاعكم راهو يسخن 10 دقائق وهو يسخن على اقصى درجه، لازم يكون سخون على اقصى درجه قبل ما تدخلوا البلاطو تاعكم تاع la meringue. كي تجوا تدخلوا البلاطو تاعكم لازم تنقصوا للنار، نقصوا لها على 90 100 حتى الساعة يقعد يطيب. قبل 30 دقيقة ما تفتحوش، قبل 30 دقيقة ما تفتحوش على ال four ديالكم، après باش تقدروا تطلوا وتشوفوا. هنا درت motif واحد اخر، الاذواق، ديروا pâte arôme، banane، fraise، ديروا اي حاجه، المهم الوصفة هي اللي هي الصح كامل. شوفوا كيفاش خرجت بيضة، خرجت رائعة vraiment هايلة من الداخل mousseuse ومن برا croquante، هايلة خرجت. اعتمدوا هاد الوصفة يا البنات، تخرج لكم اكثر من رائعه، يعني خير من تاع المحلات صدقوني. هنا درت اذواق، درت banane، درت fraise، درت يعني ديروا برك طبقوا كامل هاد الشروط هادو اللي قلت لكم عليهم راح تنجح لكم باذن الله. لازم مقادير مضبوطة. هذه هي الوصفة ونقول لكم سلام.